السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى دائما تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم مرة جديدة في قناتي، قناة الطبخ مع منال. اليوم غادي نديكم ان شاء الله مع جولة جديدة وخريجه جديدة ان شاء الله في بحر جديد، بحر تلا يوسف بالحسيمه، من احسن البحور الزوينين. غادي نديكم واحد الجولة نتمنى انها تعجبكم. ما تنساوش تخلوا لي واحد like واشتراك اذا عجبتكم القناة. ابقوا معايا باش تشوفوا الجمالية ديال هذا الشاطئ ديال تلا يوسف. الصراحة هاد البحر يعني ما كيمشيوش ليه الطاكسيات، ما بقاوش كيمشيو ليه الطاكسيات مده ومده. يعني اذا عندك الطوموبيل كتوصل ليه، ولكن راه في الحسيمه يعني قريب ماشي بعيد، يعني تكون عندك الطوموبيل اولا كتوصل ليه حتى هوندا اولا طاكسي كبير، ولكن الطاكسيات الصغارين ما كيمشيوش ليه. ولكن راه زوين ورائع جدا جدا جدا. بقاو مع هاد المناظر الزوينة ونرجع لكم من بعد. هنا جينا الصباح بكري 8:30، كنا اولا 9 كنا في البحر. البحر زوين بزاف، كيكون خاوي، اللي بغى يعوم ويستغل العومان فالبحر كيكون في الصباح خاوي وزوين كما كتشوفوا. احنا تصادفنا معاه يعني بحال يعني ما كانش هايج اولا كانوا المواج. وهنايا يعني البحر اللي بغى يعوم يعني يستغل العومان في البحر كيكون في الصباح زوين ما شاء الله. كاينين غير غابيوطات كما كتشوفوا كيطيروا، راه كانوا بزاف هنايا وصافي. وجلسنا حنايا فطرنا هنايا، يعني تقدري كاينين طابلات تقدري تجيبي غير ال parasol ديالك وتجلسي مع عائلتك اولا تكري الطابلات. المهم كاين بزاف ديال les choix اولا الاختيارات، وخليكم مع الفيديو الزوين. هذا الجانب ديال البحر ديال ترى يوسف اللي غادي نوريكم دابا. هذا بحال اللي قلتي واحد playa كاينه في ترى يوسف، في القنت ديال ترى يوسف، رائعة جدا جدا. انتم غادي تشوفوا معايا، يعني غير كت traverser واحد الحجرات غيبانوا دابا. هاد الحجر راه غير يعني غير بالرجلين، ما كاملاش واحد، يعني غير دغيا، يعني في القنت ديال ترى يوسف، بحال ماشي تلا يوسف، يعني playa بالرمله، ماشي بهاد الرملة اللي كحلة، ولكن الرملة الصفراء وديك الرملة اللي رقيقه ورائعة جدا جدا جدا. يعني تقدري تعومي هنايا وتعومي هنايا وصافي. هنايا كنا راجعين، الصراحة المناظر رائعه. وطبعا ما ننساش ان كاينين تما les restaurants، يعني بحال هكذا العادي، الاثمنه مناسبة جدا جدا. الا بغيتي تاكلي تما او لا ما جبتيش معاك الغدا ديالك، او لا تشربي شي عصير او لا شي حاجه، كاين تما. الصراحة الماكلة بنينه، عند واحد زعما واحد المطعم تما عنده اي حاجة بغيتيها، les tacos، les pizzas، les salades بجميع الانواع، الحوت، les paninis، les tacos، المهم اللي بغيتي عنده، والاثمنه مناسبة وزوينه، يعني البنه زوينة وصافي. هنايا كما قلت لكم كنا راجعين من بعد واحد النهار، واحد التبحيره رائعة ما نعاودش لكم عليها، زوينة بزاف. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، اذا عجبكم خلوا لي واحد like. نتمنى انكم تزوروا الحسيمه وتزوروا طبعا شاطئ تلا يوسف من بين البحوره اللي واعرين في الحسيمه. شكرا على المتابعه، مع السلامة اصدقائي.